ناحية بدامة في إدلب، تتبع إداريا لمحافظة إدلب منطقة جسر الشغور في الريف الغربي لمحافظة إدلب. عدد سكانها ما بين 15 إلى 20 ألف نسمة، وهم كرد، وتتبع لها عدة قرى كردية. أذكر بعضها: الحور، عين البيضاء، الحنبوشية، الناجية، مرعند، السويدة، الرويسة، بست، التفاحية، اليونسية، بكسرية. أهالي هذه القرى مع أهالي بدامة كرد، والبعض الكثير منهم استعرب. اسمحوا لي أن أقول البعض الكثير لأن عددهم كثير، وذلك نتيجة سياسات الحكومات المتعاقبة الشوفينية، ونتيجة اعتقاد الكثير منهم بقدسية اللغة العربية كونها لغة القرآن، علما أن جميع اللغات من الله سبحانه وتعالى، وجميعها مقدسة، إن كان يجوز أن نطلق على اللغات صفة القدسية. وصلتني هذه المعلومات من أحد أبناء المنطقة، وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، محام من منطقة درباسية. كل التحية لأهلنا في ناحية بدامة والقرى التابعة لها.